انتشرت العديد من الفيديوهات في شبكة اليوتيوب عن موقع الإي باي التي تقول أن موقع إي باي يهدي بطاقات فيزا صالحة لتفعيل الباي بال أو استخراج الأموال بها عن طريق باي بال، وهذا الذي دعاني إلى تسجيل هذا الفيديو لأقول لكم أن هذا مجرد كذب، لأن الموقع بعد مراسلة الدعم الخاص بهم قالوا لي أو أكدوا لي أنه لا توجد أي فيزا في هذا الموقع أو خاصة بهذا الموقع. ولكن في هذا الفيديو إن شاء الله سأريكم كيف يمكنكم الاستفادة من $4 التي يبديها لك الموقع. أولا نقوم بالتسجيل من الرابط أسفل الفيديو، نقوم بإغلاق هذا الإعلان، نضغط على sign up، بعد ذلك نقوم بملء البيانات، نبدأ بالإيميل، نضغط send، ثم نقوم بكتابة الباسورد. على فكرة يجب أن يكون الباسورد قويا نوعا ما لكي يتم قبوله. نقوم بإعادته هنا، نترك هذه الأرقام كما هي، نضغط I agree، نذهب إلى الإيميل الذي وضعناه هنا، نلاحظ أن الكود قد وصل، نقوم بنسخ الكود، نلصقه هنا، ثم نضغط next. تم التسجيل بنجاح. يجب علينا أن نقوم بملء هذه الخانات. payment password، هذا الباسورد يجب عليك تذكره لأنه ضروري عندما تريد أن تقوم بتحويل ما، وهو يتكون فقط من الأرقام، 6 أرقام. نقوم بإعادته، نقوم باختيار سؤال سري، يعني في حالة قمت بنسيان الباسورد الخاص بك تقوم بالإجابة على سؤال سري من هذه الأسئلة، يعني هو your best childhood. نقوم بإدخال أي إجابة، فقط عليك تذكرها. سؤال آخر، هنا في set personal information، هنا نضع الدولة أو الجنسية، يعني في حالتي المغرب، اسمك الكامل، هنا الاسم الشخصي فقط، آسف، هنا الاسم الثانوي، ثم نضغط complete. هذا هو الحساب، قمنا بفتحه بنجاح. المرحلة الثانية هي تفعيل هذا الحساب. لتفعيل الحساب نذهب إلى unverified، نضغط عليها، ثم نضغط على verify now. proof of identity يعني تأكيد الهوية، وهنا يجب عليك رفع صورة أو نسخة من بطاقة التعريف الوطنية الخاصة بك. نضغط هنا، نقوم بإدخال تاريخ الازدياد، هنا الجنس، ثم رقم بطاقتك الوطنية، هنا نقوم باختيار يعني البطاقة أو صورة من البطاقة، ثم نضغط submit. هذا في حالة تأكيد الهوية. في حالة تأكيد proof of address أو تأكيد يعني مكان السكن، نضغط على update، نقوم بإدخال الدولة، هنا الولاية، هذه الخانة
أو هاتين الخانتين ليستا مهمتين. هنا نقوم بإدخال عنوانك، والمرجو إدخال المعلومات بشكل صحيح لأن يمكن أن تحدث مشاكل في التفعيل. هنا ندخل البوستال كود، مثلا في حالتي 26,000، ثم نضغط سيف. مرحبا بكم في الجزء الثاني من الفيديو. لتحويل المال من موقع ايباي إلى الادفانسد كاش أو لا عدة بنوك أخرى، نذهب إلى الموقع في الرابط أسفل الفيديو اللي هو XML Gold. هنا نقوم باختيار المصدر أو مصدر الأموال. في هذه الحالة المصدر سيكون ايباي. نقوم باختيار المبلغ، مثلا $4. هنا نقوم باختيار البنك الذي سيرسلون إلينا المال إليه، مثلا في حالة نقوم باختيار Advanced Cash USD. يمكنك الإرسال إلى أي محفظة بيتكوين، وهذا سيكون فوري. باير، عدة بنوك إلكترونية. سنختار Advanced Cash USD. يعني تم نقص العمولة، يعني 16 سنت. ثم نقوم بكتابة إيميل ايباي هنا، وهنا نقوم بكتابة إيميل الأدفانس كاش مثالا على ذلك. نقوم بإدخال هذا الكود كابتشا، ثم نقوم بالضغط على continue. إذا بعد القيام بالعملية نرى أن التحويل قد تم، وهذا هو الإثبات info@xmlgold.net. البعض منكم سيتساءل لماذا قمنا باختيار بنك الأدفانس كاش، وهذا راجع إلى العمولات المنخفضة للبنك. البنك يتميز بتوفير بطاقات ماستر كارد رخيصة جدا. يمكنكم الحصول على بطاقة فيرتوال أو فيرتشوال كريدت كارد. يمكنك الحصول على بطاقة بلاستيكية لاستعمالها في الصرافات الآلية أو ما يسمى بالATM، والثمن فهو رخيص جدا كما ترون.